رحت على النادي أنا. خليني بس رجع. خلينا نرجع لورا شوي. أنا من 3 أسابيع عملت عملية الفتاء، واليوم رحت على النادي. بس قبل ما فوت ليه رحت على النادي وكيف، خلينا نرجع لورا شوي وفرجيكم كيف وصلت لهون. خلاص خلصت الإجازة المرضية، صرنا رجعنا للدوام هلأ، ويا الله كمية الشغل اللي ناطرني، شكل حاشتغل بالعيد كمان. الحمد لله هلأ أنا عم واصل على المشي، ووصلت هلأ 10,000 خطوة باليوم، وهذا مكان منيح بدي كمله من هلأ ماشي لقدام. أنا محاول قد ما بقدر إني حافظ على الأكل تبعي، عشان هذا بيسرع عملية الاستشفاء بكتير، وبيساعدني إنه ما أوقع بالفخ اللي هو الأكل اللي من برا ولا الأكل مش صحي، عشان لما أقدر أرجع للنادي يكون عندي أساس كتير منيح لكمل. لا تنسوا تشربوا مي. بالنسبة للمكملات مثل ما قلت آخر مرة، أنا عم حاول إنه أواصل على المكملات اللي بحتاجها قد ما بقدر عشان تسهل لي الرجعة للنادي. حتى مع إني ما كنت عم بتمرن، أنا مثلا باخد المكملات اللي بحسها ضرورية، والكرياتين، زيت السمك، والزي ام اي. خطوة كتير منيحة أنا أخذتها هي إنه وقفت المسكنات بعد 7 يوم، مع إنه كان في وجع بعد، بس قلت أحسن إنه أوقف مسكنات عشان ما أتعود عليها، وبعدين هذه بتكون مشكلة يمكن بالمستقبل. ما حدا شاف شي. كمل غير الموضوع. صدقوا ما بعرف وزني قد ايه. فيعني صار وزني 90 كيلو، كتير نازل وزني. نسبة العضل نزلت، ونسبة الدهون ارتفعت شوي، وهذا شيء طبيعي. إن شاء الله مع التمرين لما نرجع شوي شوي ومع تظبيط الأكل أكتر وأكتر رح يرجع الوزن للطبيعة، بس بده ياخد شوية وقت. أنا حاولت أرجع أعمل شوية إطالات على الخفيف، بس عشان أحاول إنه أرجع بالمرونة تبعتي، عشان لما أرجع للتمرين ما يكون جسمي يحسه مثل الخشبي. أنا انتبهت إنه كتير ناس لما تجي لهم إصابات كتير بياخدوا راحة زيادة عن اللزوم، بيناموا، بياكلوا، بيشربوا طول اليوم، وبينسوا عن الرجعة للنادي. أنا ما بدي أوصل لهالمرحلة، فالأحسن الواحد إنه يدل يتحرك بأقرب وقت ممكن عشان تسهل رجعته للنادي. هلا صرت بالنادي مثل ما شايفين، التمرين اللي عم بعمله أنا كله أنا جالس، ما بدي أعمل أي تمرين وأنا واقف عشان هذا ممكن يسبب مشكلة إلي. كل شي خفيف، كل شي وأنا جالس، بس الهدف إني أحرك جسمي، أعمل أي نوع من تمرين بس إنه أتحرك. وكمان أكيد عم واصل بأي نوع من تمارين هوائية دائما كل يوم قبل التمرين وبعد التمرين. هلأ رح أحاول أنا أحافظ على هيدا النوع من النظام التمارين الخفيفة لمدة أسبوعين، وبعدين رح أرجع لأخصائي العلاج الطبيعي عبد الله، وحنبلش بالتمارين اللي هي تبع الديب ماسلز اللي حكينا فيها بالفيديو الماضي. أنا هون لقلكن إنه لو عملتوا هالعملية مش آخر العالم، فيكن ترجعوا، بس بدأ الواحد يرتاح شوي ويسمع كلام جسمه، وبترجعوا للطبيعة إن شاء الله، بس بدأ شوية صبر. أنا بالماضي رجعت من إصابة أسوأ من هيك بكتير. الإصابة اللي بلشتني بالرياضة بالرفع الأوزان، أنا كسرت إيدي اليسار 3 مرات بشهر واحد، بس هاي قصة لوقت تاني. شوفكم المرة جاي، مع السلامة. ما بدي أعمل فيديو.